عسلامة، شحوالكم، مرحبا بكم معايا في قناتي غوسيت غورموند. اليوم كالعادة غوسيت جديدة، والغوسيت تاع اليوم الي فريمون غورموند اللي هي اللازانيا. نتصورها غنية عن التعريف. شكون ما يحبش اللازانيا؟ اللازانيا هذه تجي طرية، تجي بنينة، تجي حسيلو روعة. انا شوريكم الطريقة نتاعي كيفاش نعملها، وكل واحد حسب طريقته. بيان سور كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش اشتركوا في القناة، ابونيفو، اعملوا جيم على الفيديو وخليوا لي دي كومنتير. اول حاجة تو نتعداو باش نعملوا الصوص مع بعضنا. نستحقوا الصوص بيان سور اللحم مفروم، مغرفة طماطم معجونة، كعبة سفنيرية ربيتها، و5 كعبات طماطم كعب رحيتهم، وشطر بصلة وسنتين ثوم. هذوما باش يعملوا لي الصوص، ومن بعد نزيدوا الفاح مع بعضنا ان شاء الله. انا كما قلت لكم هذه طريقتي، وكل واحد كيفاش يعمل. اول حاجه حطيت شويه زيت زيتونه، حطيت الثوم والبصل يتقلى هكا شويه، حطيت شويه ملح، وباش نزيد الكاروت. فما شكون ما يحبش يحط السفنيره، ما هي راهو اللازانيا الايطاليه على باز فيها الكاروت، وتجي بنينه اون بليس. وحطيت تو اللحم مفروم باش نخليه يتقلى. انا بالنسبه للحم مفروم تو مش نزيد حتى نكته ماء، ديجا اللحم باش يخرج الماء نتاعو خاطر انا مكنجل، والسفنيره يتوها باش تخرج الماء نتاعها باش نخليها تتقلى بالكدا. انا ديما اللحم ما نحبش هكا الطعم نتاع اللحم، سورتو اللحم البقري هذا المفروم، اللحم المفروم ما نحبش الطعم نتاع اللحم، ديكون خليه يتقلى بالكدا. انا بيرسونيلمون هذا شنو نعمل، خليه يتقلى بالكدا حتى اللي يشيح بالكدا ويبدا هكا يحمر شويه. خليته انا ابوبخي 20 مينوت يتقلى من غير ما زدته لا طرف ماء لا صوص. بيان متفاهمين؟ من بعد حطيت هوني الطماطم اللي رحيتها، وباش نزيد مغرفة الطماطم المعجونة، تبعوا المراحل متاعي. انا راني في كان تبعوني عم جاتني بنينه تهبل، وديما تجيني بنينه، وانتم قولوا لي من بعد. نخلط هكا في بعضه. الفاح مش من توا، مازلنا مش فوحو توا. فوالا قعدت نخلط، وباش نزيد فريمون شويه ماء في الحكه هذيك من وين كنت عندي طماطم مع اللي رحيتها، زدت شويه ماء عليها باش نخليها هذي تذوب الليش ماء، باش نزيد نخليها تتقلى، ومن بعد نرجع لها ان شاء الله. الصلصه نتاع اللازانيا راهي تطيب، تاخذ حتى ساعتين تاع تطيب في عقلها سله سله. وني كيما تراو بعد ما خليتها تقليت، توا باش نزيد الفاح. انتم تحبوا تحطوا ريس عربي كيما يظهر لكم، عندي كالعاده يتبع فيا الفلفل المهروش، نحبه برشا في الماكله انا. مغرفه صغيره تابل فلفل اكحل، مغرفه صغيره كركم، مغرفه صغيره تابل وكرويه. هذا الفاح العادي. الملح انا حطيت من اللول مع البصل والثوم، ومن بعد باش نزيد الملح في البشاميل، دونك ما تسحقش برشا ملح. وتوا باش نمرقها بالماء ونخليها تطيب في عقلها سله سله. معنا مزاربنا. انا باش نطيب لازانيا ديما نعمل مثال الصوص، نعملها على بكري، تقعد نغسلها في الغاز، تقعد على راحتها في سله سله، ومن بعد نخدم بها. هون باش نوريكم زاده طريقه نتاع بشاميل من غير ما نقعد نكسب في راسي. قعد ذوب في الزبده على الغاز، ومن بعد زيد الفرينه، هاي كعبت هاي مكعبرتش، بغيف حطيت هوني مغرفتين فرينه وابوبخي 20 غرام زبده. باش نزيد الحليب، نحرك في البارد الكل، ومن بعد نحط على الغاز. صدقوني تجي براتيكمون كيما معناها الاخرى اللي نعمل نذوبوا الزبده قبل. هذه طريقه سهله ياسر. نحط الفرينه، مغرفتين فرينه، حكايه نقولوا 20 غرام زبده، معناها مغرفتين كبار زبده، ونص إطرة حليب، ونحلهم في البارد، ومن بعد نحطهم فوق الغاز. حطيت هوني شويه فلفل اكحل، وزدت شويه ملح، نطيبوها فوق الغاز حتى لين تعقد وتغلي.
هوني ديما نحرك فيها في البارد مازلت هاكا. ولا هوني حيتها على الغاز، نقعد نحرك فيها حتى ليل تغلي. هوني تابت، نوريكم الكونسيستونس نتاعها كيفاش تكون. لا تكون خاطره لا تكون جاريه. فوالا، ولا تكعبر ولا تجي مكعبره لا حتى شيء. انا باش نزيدها شنو يقولوها، نواد ميسكات، نعرفش بالعربي اسمها يظل حبه الطيب حاجه هكا، جوز الطيب، يظل جوز الطيب. نحكها شويه تعطي قوم مزيانه في البشاميل. هذيك الطرف كبيره تحت لي متاع جوز الطيب نحيتها ونخليها كوتي. اونتر طون الصوص هيك طابت، تقعد جاريه شويه باش تطيب لنا البات نتاع لازانيا. وانا تنجموا تزيدوا نتوما حبق كان عندكم، سواء شايح تزيدوه في الاخر والا كان عندكم اخضر تزيدوه من الاول. انا ما عنديش، زدت شويه زعتر، تعجبني انا الصوص مع زعتر، يعجبني الشايح. ولا كل شيء حاضر، الطبق نتاعي حاضر. لوني الفرماج مخلط انا عندي، حطوا الانواع اللي تحبوا عليها نتاع الفرماج. واللازانيا انا عندي هذه الماركه هذه، بالعظم هي تعجبني خير من نوعيه الاخرى نتاع اللازانيا. في ساعه طيب وتقعد ديما طريه تهبل، وفي ساعه ما تتكسر حتى باش تحطوها تشوفوا كي باش نحطها في الطبق وكل. في ساعه ما تتكسر، معناها في ساعه ما تنجم تليميتي التكسيره نتاعها. اول حاجه بيسو نحطو هكا البشاميل باش البات ما تشدلناش، ونبدا نحط في الكعبات نتاعي تاع اللازانيا. نحط ملول الصوص حمى فروم وكل. نحاول معناها طبقات نعملهم مستويين باش ما تجيش بكل مثل بلاصه فارغه بلاصه معبيه. نحط البشاميل ومن بعد نحط الفرماج. فروماج انا مخلط شيدار، موتزاريلا، ايمونتال، بارميزان، زيادة، الكل الانواع الكل. نعاود نحط الطبقات نتاعي. ريتوها كيفاش خطوط كي نجم نكسرها مثلا من الفوق باش تجيني معناها على قد الطبق نتاع الفور. فوالا نقعد نعمل هكاك الطبقات نتاعي. كل واحد يعمل حسب الكبرى نتاع المول نتاع الطبق نتاعو. الفرماج قد ما تحط الفرماج يبنن، هي الصوص البنينه تبنن والفرماج. ولا هكا كملت غادي الطبقات الكل. اخر طبقه قاعده نحطها في البشاميل ونحط فوقها الفرماج. باش نقولكم على استيوس انا ديما نعملها وتجيني بنينه. انا اللازانيا اون فوا كملتها نغطيها بالبابي الومنيوم ونقبو هكا شويه بالكوردون ولا هكا من اللومبو نتاع السكينه. وندخلها للفور، فور يبدا سخون بيان سور. ندخلها للفور نخليها حكايه ربع ساعه مغطيه بالبابي الومنيوم. ومن بعد نحي البابي الومنيوم ونكمل نخليها تطيب، تجي طريه اكسخانه الكل ترجع عليها وتطيب في نص ساعه وبنينه تجي تهبل الطريه. صدقوني حتى من غدوه كي نسخنها في الميكرووند تجي تقعد ديما طريه اون ديغي. توا حضرتها ولا هوني هيك طابت كيما تراو. حاسيلو ريحتها وبنتها ما نعرفش نتصورها تحكي على بنتها وتحكي على ريحتها نتصور وحدها. وني هيك شو كيفاش حبيت نجرب لكم امتي مخصو قصيتها باش نوريكم كيفاش تجي طريه طايبه، ما تجيش لا لاصقه لا محروقه. هيلا طيبوها على 180 دوغري مده 35 مينوت ولا 30 مينوت، سا ديبون كل واحد الفرن نتاعو. اي فوالا تما بقى لي كنقول لكم شحال نهاركم زين.